مولينيكس. مولينيكس هيا مولينيكس، نقولوا هيا خلاص. أنا يا نقول لك cadeau. تعطيني بلاي ستيشن هيا. فابور. يلا. cadeau، هذا هو ال cadeau، هيا اصبر. ولكن انا ما شريتش، انايا ما شريتش. ما قلت لكش شريت يا قول لهم، قول لهم انت شريت يا صاحبي. انت يا ودي الخوادري، شوف دوك نقول لهم انا شريت وانت قول لي يعطونا مولينيكس فابور. يلا يا الخوادري، ما تفهمش انت صاحبي، دوك نفتح نقول لهم عطوني بلاي ستيشن فابور، سمعتي؟ انت شوف، ما تقولهمش فريجيدير، قول لهم ثلاجه باش ما نمشيش. فهمت يا زازا، فهمت، قلت هيا. هم عطاني تلفازه فابور. هيا انا. اه، انت قلت تلفازه فابور، صافي. ايه انا أيه. خلاص اصبر نفتح، اصبر زازا زازا زازا، يصبر نفتح اليوم، يصبر نفتح اليوم، طولنا عليهم، اصبر اسكت اسكت. انا شوف غادي نفتح، كي نقول لك الصوت كاين قول لي لا مشى، اسكت. السلام عليكم، كانت عندي مكالمة الخوت. تسمعني زازا؟ كان الصوت كاين؟ الو زازا كمال. لا لا، دابا ما كنسمعكش مزيان، انا ما كنسمعكش، حتى هما ما كيسمعوكش لتحت. ما يسمعوش. الو، تسمعوا؟ الصوت مشى الصوت. دابا رجع، دابا رجع، دابا رجع. هي كانت عندي مكالمه، سمحوا لي الخوت، كانت عندي مكالمه. اه صافي رجع. شوف على بالك، شوف زازا، شوف ندوو بالمعقول وبالرجوله. انا كي كنت في الجزائر كنت نشوفهم يديروا الطابور على الحليب، والله عيب، دولة فيها البترول والغاز ويديروا الطابور، اطول طابور، اطول طابور في العالم هو في الجزائر على المواد الغذائية. انا شريت واحد المش، عندي واحد المش صغير، كي جبته، نهار اللي جبته من الجزائر كان كاتلو الجوع، يدير مياو مياو. نهار اللي جبته كل يوم نعطيه 2 لترات تاع حليب، يشرب غير الحليب ولا يدير مياو مياو. على بالك، شوف عنده الحلق تاعو، هذاك الصوت تاعو رقاق من الحليب بزاف. كامل عنده المش ديالو هذا. زازا زازا، بالرجوله. انا هذا زازا. تيشرب عندي 4 يترو في النهار، هذا 4 يترو و un paquet تاع ديال دانون. انا نشرب نعطي له كل نهار. انا نشرب زوج، يشرب زوج ياكل الدانون، ندير له في الصحن. باقي في كتعطي الطبسي. الحليب؟ اييه، باقي او غير زيان. انا غير المش ديالي ما بقاش باغي الحليب، انا المش ديالي ما بقاش باغي الحليب، قال لي ما بغيتوش، ما بغيتوش الحليب، قال لي جيب لي شي حاجة اخرى. يعني كثرت الحليب ولا فيه la diarrhée. الله اكبر، بالرب حبس له، حبس له، حبس له زازا، حبس له، ونونو نصدروا الحليب للجزائر وخلاص. شوف زازا، صنتي زازا، احنا عندنا في المغرب كي تشري مثلا ثلاجه، واش يعطيوك معاها؟ ثلاجه في المحل ياك جديده؟ اييه في المحل، اييه في المحل، واش يعطوك معاها؟ كيعطوك cadeau، كيعطوك مولي. cadeau، اييه climatiseur، يعطوك مولين على بالك. شوف انا كي شي نهار اللي شريت ثلاجه انا عطاوني climatiseur معاها، وانت واش عطاوك؟ وانت واش عطاوك كمال؟ عطاوني التلفازه. انا عطوني بلاي ستيشن، انا عطوني بلاي ستيشن. ها. يا اما يعطوك مولينيكس يا اما يعطيك، انت كتختار. هي انا الثلاجة صغير. فران هي. انا نهار اللي شريت الثلاجه، شوف انا الثلاجة شريتها ب 2000 درهم، 2000 درهم اللي هي 200 اورو، عطاوني معاها climatiseur تاع 5000 درهم اللي هي 5000 اورو. والله الله ينصر سيدنا. عرفتي شنو؟ عرفتي عبدو، البارح انا اختي خرجت مع ولادها وداك الشيء، مشاو دخلوا داك الشيء ديال l'électroménager وهداك الشيء، شرات هذاك l'aspirateur، شراتو، عطاو لها واحد اخر، واحد اخر، ماشي زعما داك التالي، عطاو لها واحد اخر وعطاو لها مولينيكس فابور اصاحبي، فابور. والله. كيعطيو كاع. كيعطيو. لا تيعطيو هما، ما كاين غير العطايا. زازا، على بالك زازا، شوف هي كل شيء من عند سيدنا نصر الله وايده، هو اللي الحمد لله. شوف هو على بالك هو معروف اكبر عطاي هنا في افريقيا، وحتى الشعب والوزارة والحكومة كامل خرجوا عطايين، يعطيو، شوف يعطيو حتى في رمضان، يعطيو قبل رمضان، كيما في الكورونا عطى سيدنا سلام يوتيوب. مزيان، تعطيه مزيان عبد النور، تعطيها مزيان، تعطيه زعما. على بالك كيما في 2019 26 مليون مغربي عطاهم كامل 1000 درهم، المنحة هذيك انت خديت منها زازا ولا ما خديتش؟ انا عندي لقيت خديت 2000. 2000 درهم، هادي غام، الله يبارك الله يبارك، إيه سيدنا الله ينصرو. نقول لك انا كلام صح، كلام معقول ياك. جيت ملكنا الحمد لله ياك كيدير هو مبادرات بلا رمضان بلا كورونا بلا والو ياك، كيدير هو مبادرات كله كيعطي. معروف به اللي غاين. وهذيك القفه راه فيها تقريبا 150 الاورو، هذيك القفه هذيك 150 الاورو هذيك القفه. كاينه القفه. الناس. لا لا لا، كاين مسائل اداريه، لا لا ما تجيش وتدخل، لا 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 لا، ماشي صحك انت غير اجي ودخل ولا لا لا. لا لا، شوف والله عندنا قوانين عندنا. الى ما إيه شوف غتدخل غتطلب غتحط la carte nationale ديالك غيعطيوك هذاك الشيء، ما فيهش les فرازات وهكا، هذاك الشيء ما عندنا غيعطيوك. حنا ما عندناش. ايوا حنا في المغرب كاينين المحسنين تبارك الله موجودين، عارفين هنا الحمد لله الفقر موجودين. اياه شوف كيديروا الصدقات، كيديروا هذاك الشيء، كيديروا هذوك القفات وكا à part القفال ديال المبادرة ديال سيدنا. الله ينصروا لينا ويخليه لنا، الله ينصروا لينا ويخليه لنا. زازا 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 زازا، واحد القضيه هي الجزائريين قال لك، يعني قال لك سيدنا كيستنى غير رمضان باش يعطي، وهما يعني ما عارفينش هذه القضية باللي سيدنا يعني العام كله. غنقول لك انا واحد المثال حي. هذه شي 7 سنين 8 سنين سيدنا مكلف بادوات من الاقلام والدفاتر والكتب ديال الابتدائي، واش كاينه هذه ولا ما كايناش؟ اييه كاينه هذه، ما نكروهاش هذه. كيجي اي واحد كيقري ولده في التعليم العمومي كياخذ في الابتدائي من السنة الاولى حتى السنة السادسة. شوف زازا زازا زازا، شوف هذه المبادرة دارها سيدنا الله ينصره، عطاهم الاقلام الملونة حتى دخلوا هما للتيك توك لونوا الخريطة تاع افريقيا كاملة بالاحمر. سيدنا شوف هما دروك على بالك هما سيدنا الله ينصره ويخليه لينا ذكي ذكي. شوف الشعب، حنا الشعب المغربي ما شاء الله، حنا الشعب المغربي فهمنا الرسالة تاع سيدنا. سيدنا يتكلم غير بالغمزه وحنا نفهموا. كي عطانا دوك الاقلام ملونة لونا الخرائط في التيك توك، لونا الخرائط ودينا تندوف وبشار، وقاعدين نبينوا باللي الشعب الجزائري قاعدين نبينوا له باللي تندوف وبشار ديالنا وسيدنا معانا وسيدنا زوين، والله ينصر لينا سيدنا. زازا تعرف تزغرت ولا ما تعرفش تولول ولا ما تعرف؟ انا بالرب نزغرت لك في خاطر سيدنا. الله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا. ونقول لك انا الصراحة ياك، حتى هذوك الناس ديال الجزائر عاش الملك، عاش الملك اخويا، عاش الملك، عاش الملك. وحتى هذوك الناس ديال ويني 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 ويني. اسمعنا عفا خويا كمال، حتى هذوك الناس ديال الجزائر ما نساوهمش، راه خوتنا حتى هما، نبغيو لهم على الخير. انا ما حقد على شي واحد، ما كنسب، ما غاش نسب شي واحد، حيت الا سبيت فيهم شي واحد انا لا غنتحاسب، ما غاش يوقف معايا حتى شي واحد قدام الله سبحانه وتعالى. هذوك الناس بغينا لهم الخير كما بغيناه على ريوسنا، كنتمنى لهم حتى هما الا كانت عرفتي الا كانت معيشة عندهم كما كيقولوا ياك زوينة، الله يبارك لهم. الا الله يفرج عليهم. الا كانت انا دقيقة دقيقة HZ، دقيقة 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 زازا دقيقة. HZ عبدو موت بالفقصة. اسمع مليح HZ عبدو، اسمع مليح، اسمع مزيان HZ عبدو. سيدنا نصره الله اكبر عطاي في افريقيا وفي العالم، صنت مزيان. سيدنا اكبر عطاي، ورث العطايا من عند الحسن الثاني الله يرحمه ويطول في عمره، ورث العطايا من عند محمد الخامس الله يرحمه ويطول في عمره. وجي نتحداك انا تجيب لي في الجزائر، عندكم في الجزائر كاش واحد يعطي، ما كانش. حنايا سيدنا والله العظيم الا لا لا لا، صنت صنت كمان نزيد نعاودها له. HZ صنت لي مزيان مزيان مزيان.